السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الفتاح بوبكري. هذا الفيديو هذا غنبارطاجيو معكم اي حاجة كتباع. غنبداو معكم على بركة الله بهاد العودة هادي كاينة حدا بالوما عين حرودة زناتة. العودة الخوت بالوريقات ديالها و جدع ما عندوش الوراق. العودة نتوما كتشوفوها في الفيديو، واللي بغاها الله يسهل عليه. المهم هذا الفيديو هذا فيه عودات وفيه خيول بارب، خيول بربرية. المهم العودة والجدع ديالها نتوما شفتوه. اي حاجة اي بائع غتكون النمرة ديالو. بالنسبة للعودة ما قال لناش الثمن ديالها، لا هي لا جدع ديالها. اللي بغى اي معلومات يتواصل بالبائع. هم غادي نحاولوا يمكن جوج خيول بربرية، يمكن شي حد راه عطاني الثمن ديك الساعة. المهم اي حاجة اللي كاين الثمن راه غادي نقولوا لكم. هادشي اللي كاين الخوت. المهم توصلنا بهذا الفيديو، حنا شاركناه معكم، ما بغيناش نقصوا منه شي حاجة، خلينا الفيديو كيما جا، صوره في الاول كيما شفتوا في المقدمة ديال الفيديو، وها نتوما كتشوفوا العودة الخوت والخضوريه والطبيعة ربيعة تبارك الله. المهم ها هي العودة قدامكم، هي وجدع ديالها، واللي بغاها يتواصل بالبائع مباشرة. النمرة اللي دارها قدامكم، والله يعطي لكل واحد ما تمنى في حياته. الحمد لله على هاد الخيرات هادي، ملي كتشوف الربيع وتشوف الخضوريه الحمد لله، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. والنمره اللي كنخلي لكم انا في اخر الفيديو ديالي، انا اللي كنفتيها عليكم، هذيك اللي كيبغي يبيع شي حاجة هو اللي كيتواصل معايا. وكاين هاد الجدع هذا كرم نور بربري، اللي بغاة يتوكل على الله. كاين ولاد عزوز خريبكه، والناس اللي ما غتشريش بالمعقول بلا ما تعيط وتبرزط الناس الخوت. حنا كنحطوا لكم النمرة ديال الناس ماشي باش تبرزطوا. باغي تشري ايه اتصل، اما باش تبقاو تصدعوا الناس وهادي راه ما جاتش. هادشي اللي كاين الخوت، وها الورقة ديالو، وندوزو لحاجة اخرى. للتذكير النمرة اللي حطيت لكم فيها الواتساب، واللي بغى يهضر appel يطلب مني النمرة ديالو ونعطيها له. هاد النمرة اللي حط لكم هنا فيها الواتساب، ما فيهاش مكالمة، غير باش تعرفوا. وكاين هاد الجدع هذا بارب كيتواجد في بن سليمان، الوريقات ديالو pedigree، اللي كتسمع البارب راه ديما الورقة الخوت. ولكن واحد القضية قلت لكم الثمن في الاول غيكون شي جدع عنده الثمن ولا هادي، شفت القضية ما لقيت لا ثمن لا والو. واش كان حلام ولا ما نعرف، ولا تخلطوا ليا العرارم. المهم الوريقات ديالو الخوت، والنمره قدامكم، وتواصلوا بالبائع ونشوفوا اش كاين، ولا نختموا الفيديو هنا. وكاين هاد الجدع هذا الخوت رباعي، الوريقات ديالو pedigree، الاب ديالو البوري والام ديالو لامية. المهم جدع ها نتوما كتشوفوها الخوت. بالنسبة للمرقد ديالو المذاكرة، والثمن ما عطيونوش تاهو، مازال على الله الخوت. هادشي اللي كاين، وما نعرف واش كاين شي حاجة اخرى نبارطاجيها معكم او لا ندوزو مور هذا. ملي تحط هاد الفيديو هذا ان شاء الله ندوزو لل vlog ديال ايوب المعازيز، ما تنساوش تشوفوه وتولعوا ان شاء الله. المهم تنشوفوا بعدا كاش كاين شي حاجة في هذا، عاد ديك الساعة نعاودو نبارطاجيو موراه vlog خاص، هذاك عطيوه الوقت شوية ان شاء الله. هادشي اللي كاين حتى لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. بقى لي نعطيكم النمرة ديالي اللي بغى يبيع شي حاجة، 06 30 38 34 10. ديزو بخير، الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى اللقاء. ربي يحفظكم ويسر اموركم جميعا.